الكف في نوعين أساسيات، أكيوت وكرونيك. في حاجة اسمها سب أكيوت مش مهم. الأكيوت أقل من أسبوعين، كرونيك أكثر من 8 أسابيع. ما بين 8 أسبوعين سب أكيوت. أكيوت كف قديش لها الكحة؟ أقل من أسبوعين. في حرارة ولا لا؟ في حرارة. في 3 احتمالات: نيمونيا، فيرال برونكايتس، هايبر سنسيتيفيتي نيومونايتس. بقى كيف نفرق بيناتهم؟ بندير تشست اكس راي، معناها في حرارة بندير تشست اكس راي، حتى لو ما فيش حرارة بندير اكس راي في الحالتين. فالكف بدير له اكس راي لو بيشنت اكيوت كف، لازم ندير له اكس راي. لكن لو كان عنده حرارة وانت تدير في الاكس راي، اصلا عندك احتمالات قبل ما تجيك الريزلت وقبل ما تجيك الصورة بتاع الاكس راي. لو لقيت فيه يونيلاترال كونسوليديشن بكتيريا نيمونيا، لو لقيت الاكس راي فيلم كلير لانج فيلد فيرال برونكايتس، لو لقيت فيه بايلاترال بازيلر ريتيكولار ماركينج هو زي ريتيكولار شادو، بتدير اتش ار سي تي باش تشبه الهايبر سنسيتيفيتي نيومونايتس. هنا ريموف التريجرز، وغالبا يعطوا ستيرويدز اللي هم فارمر لانج مرات يكون وما إلى ذلك، حساسية، حوايز كذا يسكن يربي في حاجة معينة باهي. المهم لو كان فايرال سبورتيف كير ما فيش حاجة. كورونا لايك يونيلاترال كونسوليديشن باتشي opacity white opacity bacterial pneumonia antibiotic regarding to community local community والريكومنديشن بتاعكم. لو كان عندك انت عند الفيفر ما فيش، ما عندي اكيوت كف لكن ما فيش حرارة، هنا عاد شن بتدير انت هنا؟ هل في الاكس راي كلير الاكس راي؟ لو هي كلير دي الاكزامينيشن في ويز، ايه في ويز تشست دخن، لا ما ندخنش. ازمة ندخن في الغالب سي او بي دي، وراه هذا مش 100% ولكن غالبا هتمشيك الابروتش بتاعك. معناها اني نكح ما عنديش حرارة، اكس راي طبيعي ما فيش شيء، درت اكزامينيشن لقيت ويز، سألت البيشنت هنا انت تدخن ولا لا؟ قال لي ندخن سي او بي دي، قال لي ما ندخنش. هذا شني؟ ازمة. طبعا اراه ازمة اتاك وسي او بي دي اكسسربيشن، لان اتذكر ان احنا نتكلموا على اكيوت كف. ارجع معي، لو كان لو البيشنت عنده ويز تمام، انت جيت قلت تشست اكس راي كلير ما فيش حرارة وعنده كف وعنده ويز، فهمنا شو بيكون. بيفرض ما عندهاش، شوف الابر اير واي والنيزل تريبيوتري بتاعه في نيزل كونجيشن ولا لا. لو في نيزل كونجيشن هذا بوست نيزل دريب، هذا نيزل سبراي وانتي كولينرجيك وستيرويد، وتلقاه عنده ساينوسايتس ونيزل دريب بوست نيزل دريب سندروم. هذا ندير كرونيك حتى كف، يعني دخل في اكيوت وكرونيك. هذا لو ما فيش نيزل بروبلم هذا بيدي له سي تي انجيو دكتور، لانه في الغالب بالمونري امبوليزم. طبعا هنا هذا هيكون معاه مرات هي اكيوت كف، مع ديزنيا، تشست بين، هيموبتسز، مرات لا، مرات كف بس صراحة، فترد بالك. فهنا وريت موضوع لانه اكيوت. نجو لو جينا قال لك لا والله دكتور تشست اكس راي بالنسبة لي هنا نكح لي 3 ايام فيش حرارة، تشست اكس راي لقيت فيه بايلاترال فولي اوباسيتي بات وينجز ديستريبيوشن زي المنظر هذا بالمونري ديما يعني. تمام، هذه هارت فيلير اكيوت، مرات كارديوجينيك بالمونري ديما، او حتى نون كارديوجينيك زي الار دي اس. تمام، هذا بالنسبه للديفرنشال دياجنوزس والابروتش، كيف توصل لتشخيصك لو حالتك اكيوت كف. بل لو قال لك لا لي شهور، انا 3 شهور يعني فوق 8 اسابيع، هنا بتاخذ هيستوري وبتسال الاسئله ال4 هم. تمام، بتسال على البوست نيزل دريب، لها علاقه بالبوزيشن اثناء النوم بعد الماكله. لو قال لك البيشنت يس بوست نيزل دريب هنا بوزيتيف هيستوري، هنا بتعطي اللي هم انتي هيستامينيك باش يتحسن البيشنت. طبعا ارى انت تتكلم هنا لما يجي يقول لك الابروتش، يعني انت البيشنت بتاعنا هنا يقول لك هنا والله هذا بوست نيزل دريب سندروم، خلاص ممكن قلنا يدير اكيوت ممكن يدير كرونيك. طبعا هنا راهو هنا هذه ابر اير واي اوبستراكشن، لان اختصارها موجود لقطه هنا ان كاتبي لك ابر اير واي كف سندروم يقول. تمام، بوست نيزل سندروم. نجو لو تسأل سؤال تاني، هل الكحة معها ويز تشست ولا لا؟ كرونيك هي. هل معها فاميلي هيستوري اوف الرجي، دهشة، جيف نوبات، أزمة.
باي لو قالك لا في هارت بيرن وبعد الماكلة وتزيد بعد الأكل بالذات جاستروسوفاجيال ريفلكس ديزيز، باهي لو قالك لا والله ريسنتلي بديت ناخذ في ايس انهبيتور كابتوبريل لازينوبريل وات ايفر من ايس انهبيتور، هذا بتوقف الايس انهبيتور، لأن 10 ل 15% من الناس اللي ياخذوا ايس انهبيتور يخشوا في دراي كف وكرونيك، ومش هيوقف الكحة لين توقف الدواء. الأربع أسئلة هادو في الكرونيك كف جيتهم مهناش، مفيش، مش واضح الهيستوري، فالهيستوري انكلير، او درت اكزامينيشن لقيت فوكال ساين في الاكزامينيشن، يعني لقيت فوكال ريزونانس زايده، لقيت حاجه في الاكزامينيشن شكيت فيها. معناها لما يكون في حاجه في الاكزامينيشن او الهيستوري مش واضح، واحده منهم بتدير هذه او هذه موجوده، دير اكس راي في الكرونيك كف. لما حتى هم درتهم العلاجات بتاع اللي هم عرفت التشخيص بتاعها وقاعد الكحة بعد حتى ما عالجت، بتدير اكس راي. فالاكس راي انديكيتد في الكرونيك كف واضح امتى؟ لو في فوكال لانج فايندينج في الاكزامينيشن، او الهيستوري انكلير من البدايه، او هذا شخصتهم واعطيت علاجهم وما تحسنش المريض، فبتضطر انك انت بتدير اكس راي. بتضطر هنا بتدير اكس راي وتخش على البيشنت هنا بالاكس راي. لو جيت في الاكس راي فيلم بتاعك لقيت البيشنت ريتيكولار اوباسيتي، هاني كامب ابيرنس انترستيشال لانج ديزيز، لقيت البيشنت عنده نديول في الاكس راي ودرت سي تي سكان طبعا هنا وهو هيستوري اوف سموكر، هيستوري وان انتشنال ويت لوس وانيميا وفاتيك، تفكر في لانج كانسر. لو جيت للبيشنت وجاي قلت لي والله يا دكتور انا درت الاكس راي لكن لقيت بايلاترال هايلر ليمفادينوباثي، تمام، زوز كراكي بكي في الهايلر، تفكر في ساركيدوزس. لو لقيت في الهيستوري ان البيشنت عنده لانج هايبر انفليشن، فلات دايفرام، هيمي دايفرام، تيوبلر ميدياستاينم، تفكر في سي او بي دي، بدي لها بالمونري فانكشن تيست تلقاه ريفرسبل. هذا الابروتش اوف كف سواء كرونيك ولا اكيوت. بعد الفيديو هذا بدك تقعمز بروحك وتكتب ديفرنشال دياجنوزس اوف كف سواء اكيوت ولا كرونيك، تكتبهم على بعض، تمام، وتعرف من خلال الهيستوري حتى هتعرف كيف تسأل تو. فأنا أنت حفظت الدي دي وحفظت كيف هتسأل. موفقين.